من مصدر موثوق. برنامج جديد رح تسمعوه كل 3 الساعة 12 الظهر بتوقيت لوس أنجلوس كاليفورنيا، والساعة 10 المساء بتوقيت بيروت لبنان، من راديو ستارز إذاعة النجوم اللبنانية. بيضمن البرنامج Gossips and Chit Chat. برنامج من مصدر موثوق، إعداد وتقديم الإعلامية اللبنانية ستيسي أفيديكيان عربيان. بال gossip لاحظنا آخر فترة كم هائل من فنانين، بسمي ولا ما بسمي؟ إذا بتروحوا على الإنستغرام بتحسوا عم بتضيعوا وقت، عم بتشوفوا صور بلا طعمة. هالفنانين منزلين صور من الأمكنة السياحية اللي عم بينوجدوا فيها، من دون ما يفكروا بالشعب اللبناني المعتر يلي ما عنده 10,000 ليرة بجيبته ليجيب ربطة خبز. بدل ما تنزلوا صوركم على social media بين فرنسا، بين أمريكا، بين أوروبا، فرنسا هي أوروبا على كل حال، بدل ما تنزلوا صوركم عم تتجولوا طرقات أوروبا أو بلاد عربية، فكروا بشعبكم شوي، ساعدوا شعبكم. يعني بدل ما تشتروا تذكرتين سفر، اشتروا وحدة والحق تذكرة تانية ساعدوا فيها عيلة، مثل ما بيعمل pop star رامي عياش. رائع هالإنسان قد ايه بيساعد الناس. هلا هن حرين يسافروا محل ما بدهم، بس ما يحرقوا قلوب الناس يلي ما قادرة تظهر برات منطقتها، مش برات بلدها. حلو تفكروا بغيركم وتشعروا مع غيركم، مثل السياسيين الفاسدين آخر همهم الشعب شو عم بيصير فيه، لأنه هن جيبتهم مليانة من جيبة الناس، وعم بيعيشوا حياة هنية من وراء جيبة ومن وراء مصريات الشعب. يعني على أمل يخففوا شوي هالصور والتباهي على social media، ماسكين هال sac لوي فيتون والجوتشي والجاس، ما بدي أعمل هلا دعاية للماركات العالمية، أو لابسين هيك شي من ماركة عالمية فالنتينو أو whatever، بيتباهوا أمام الناس. وبتلاقوا على تويتر حرام شعبي معتر وموجوع، اخلصنا بقى تمثيل. حسوا مع شعبكم، مثل ما قالت نانسي عجرم 150 150 مرة إذا بيبزقوا على وشكن بتقولوا عم بتشتي الدنيا. ومنكمل مصدر موثوق. رجعنا للرعب. شوية سرسرة، شوية gossiping، شوية قالوا إيل. ما برحم حدا، الغلط بقول عنه غلط. بده أهلا وسهلا، ما بده ما يسمعنا. ال gossip and chit chat، لأن حضرنا أنا وعمر أغنية بيروت للنجم العربي وليد توفيق، بدنا نحكي عن جمال بيروت كيف شوهوها. في طاقم سياسي يلي 40 سنة وما بعرف قد بعد هن ذاتهم عم بيتكرروا، مقررين يسرقوا لبنان ويشوهوا جمال عاصمة لبنان البيروت الحبيبة. هلا هن جربوا ب4 آب وللأسف شوهوها قسم من بيروت، بس لأنها قوية رجعت عاشت. رجعوا زبطوا شوارع بيروت وطرقات بيروت، لنضطر بالآخر بتأسف قول عقبالكن انتو يا طاقم سياسي الفاسد ايه عقبالكن انتو تذوقوا هالمر، انتو تعرفوا شو معنى الألم، شو معنى الحزن، شو معنى الأهل يخسروا ولادهم. امتى رح تحلوا عن لبنان؟ امتى رح تتركوا بيروت تعيش بفرح وترجع سويسرا الشرق يلي كنا منسمع من أهالينا؟ ما منعرف شي عن بيروت غير الدمار. خلقنا وكبرنا بالحرب وبعدها التنصيب والسرقة ونهب والكذب وكله بعده ماشي. إيه لا، فشرته 100,000 فشرته. بيروت رح تعيش ورح دايما نتذكر بيروت بفرح مثل ما غنى النجم العربي وليد توفيق. شوف شوف شو حلوة بيروت، شوف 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 ليالي بيروت، عشط الدنيا نور ملونة كومة ألماس وياقوت. شوف شوف الدنيا ببيروت، شوف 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 الحلا ببيروت، بضل السهر ليخفى القمر على شبابك البيوت.